Les cuisses de poulet مغلفين ب une pâte feuilletée، تجي مقرمشه على برا ومن الداخل بنه ال poulet épicé. وصفه بنينه، تبعوا معايا la recette. ناخذ 5 pilons de poulet، نزيد لهم ربع مغرفه صغيرة فلفل كحل، ربع مغرفه صغيرة سكنجبير، مغرفه صغيرة فلفل احمر، مغرفه صغيرة les épices تاع ال poulet، مغرفه صغيرة توم مجفف، الملح و3 مغارف كبار زيت. نخلط كلش ونحطهم يتقلاو في مقله حطيت فيها زيت عافيه. نقليهم على نار متوسطه ونقلبهم كامل les côtés ونغطي عليه باش يطيب مليح من الداخل. من جهة اخرى، في كاسرونه ندير حبه بطاطا كبيرة قطعتها ونزيد لها شوية فلفل كحل، شوية ملح وورقة رند ونغليها حتى تطيب، ومن بعد نكرازيها حتى تولي une purée ونزيد لها معدنوس مقطع، ولا تحبوا زيدوا لها الفخوماج. نزيد نحط في مقلة شوية زيت ونقلي حبه بصل مقطعه en lamelles مع شوية فلفل كحل وشوية ملح. نزيد les champignons ونقلي كلش. ناخذ une pâte feuilletée، ننصحكم ديروها بلي مخدومة في الدار. نحلها على سمك 5 ملم ونقطعها باش نشكل des carrés. نزيد نحل la pâte قبل ما ندير la farce، وفي الوسط نزيد نحط un carré صغير تاع la pâte feuilletée، نحط شوية بطاطا اللي وجدتها، شوية بصل ب les champignons، وندير ثقبه في الوسط ونحط le pilon de poulet. نغلق la pâte ونلفها عليه، نحط ال papier aluminium من الفوق ونعبز شوية مع la pâte باش ما تتحلش، وتقدروا تزيدوا des cure-dents باش تقعد مغلوقه. وفي la fin ندهنهم ب un jaune d'œuf مخلط مع مغرفه صغيرة حليب ونحطهم يطيبوا في ال four على 200 درجه حتى يحمروا مليح ويطيبوا من الداخل. وحطيت la grille هذه من الفوق باش يقعدوا واقفين وما يميلوش. وهذا هو الشكل النهائي تاعهم. قدموه مع une salade ولا des légumes sautés.